ما عندك حتى حل كان تخدم على روحك. الكورة تعطي للخدام وللمجتهد. اليوم خدمنا travail باش نحسنوا ال qualité de vitesse. بدينا ب travail technique، مسينا ساق يمين ساق يسار، فيه quelques sauts خفاف، mais ركزنا برشا على ال renforcement بال élastique ل les muscles responsables على ال vitesse نتاعنا. ال vitesse لازمك تخدمه مهما كنت رزين و lent، هي qualité تتحسن بطول المدة وبالخدمه نتاعك، surtout كي تبدا في عمر كيما هكا de pré-formation et formation. كل مرة في les séances نتاعنا ناخذوا qualité من les qualités physiques ونخدموها وندخلوا كورة معاها باش نمسوا les qualités techniques و les surfaces de contact الكل. يلا merci beaucoup، سلام، bye bye. مش على سبورت وطالع ديبي، رغم يوم بين كتابي، شكون اللي معايا وشكون سبابي، رميت السيروت وزدت.